السلام عليكم. غنبدا بالشيمي ان شاء الله بلا ريفيزيون ديال الشيمي. غنبدا بلا كونتي دو ماتيير. فاش كنهضر على لا كونتي دو ماتيير اولا كنهضر على يعني نورمالمون لي كونتي دو ماتيير كنهضر على من على كنسميها ان، وهاد ان هادي كتعلق باش على حسب ليطا فيزيك. يعني شاك اسبيس شيميك عنده واحد ليطا فيزيك ديالو، سوا يقدر يكون سوليد، سوا يقدر يكون ليكيد، سوا يقدر يكون غاز. بالنسبه للسوليد ها هو عندي سوليد متفقين ولا عندي ليكيد ولا عندي غاز. غنزيد وحده اخرى غنزيدو الرابعه كاين بالنسبه لي سوليسيون اللي هما لي سوليسيون اكيوز نورمال. صافي يعني شاك ايطا فيزيك عندها واحد لي غولاسيون ديال لا كونتي دو ماتيير ديالها اللي يمكن نخدمو. الوغ غنبدا يعني ايطاب باغ ايطاب. اولا غنبدا باش لا كونتي دو ماتيير ديال الجوج هادو اليوم عندو تقريبا بحال السوليد و ليكيد. مزيان فاش كنهضرو على كونتي دو ماتيير يعني بحال ريفيزيون. نورمالمون لا كنتي باغي تكون شاد الشيمي مزيان خاصك يكون عندك ياش واحد الحاجه مهمه اللي هي لي غولاسيون ديال لا كونتي دو ماتيير. الا كان عندك لي غولاسيون ديال لا كونتي دو ماتيير راك بخير، ما كانوش عندك راك ضايع وصافي، غير راك كتخربق في الشيمي. يعني عندك جوج حوايج برينسيبال خصو يكون عندك فاش تكون في الشيمي. عندك اولا خصك لي غولاسيون ديال لا كونتي دو ماتيير تكون ياش ضابطهم مزيان، وعندك لو طابلو دافونسمون تكون ضابطو حتى هو. الا كان عندك هاد الجوج هادو ما نخافش عليك في الشيمي. صافي الا كان عندك هاد الجوج ما نخافش عليك في الشيمي، ما كانوش عندك ايوا ديك الساعه اخرى. اذا هنا كنهضر على كونتي دو ماتيير، غنهضر بالنسبه لي سوليد اي ليكيد. متفقين كنهضر على السوليد اي ليكيد. اول غولاسيون نشوفها بالنسبه للسوليد اي ليكيد كاينه واحد لا غولاسيون سميتها ان دو اكس. دابا هنا كنهضر على ان دو اكس ايت ايكال ان سور ياش ان ا. متفقين ايت ايكال ان دو اكس شكون هي ان سور ان ا. ان شنو هي ان؟ نورمالمون فاش كنهضر على ان دو اكس هي لا كونتي دو ماتيير ديالك. متفقين هي لا كونتيتي دو ماتيير. متفقين كونتيتي دو ماتيير. باش لا كونتي دو ماتيير بالماء دو غنشوف ان كيتسمى نومبر دونتيتي. نومبر دونتيتي ça veut dire يعني نومبر دي زاتوم ولا نومبر ديال لي موليكول ولا نومبر ديال المهم كيلكو سوا شنو نطلب منك. متفقين نقدر نقول لك هو نومبر ديال لي زاتوم، نومبر ديال لي موليكول، نومبر ديال زيون، نومبر ديال النوايو. متفقين كنسمي كاين ان ا كيتسمى نومبر دافوكادرو. متفقين كيتسمى نومبر دافوكادرو. نومبر دافوكادرو يسابيل ان ا. ان ا شحال هو ان ا شرفه؟ ان ا شحال هو؟ يا 0,02 فوا 10 على بيسونس 23 موال موان. متفقين؟ شنو المقصود بها بالنومبر دافوكادرو؟ فاش كنقول لك انا شحال عندي شوفوا معايا. فاش كنقول مثلا حنا عندنا ياش عندنا مثلا ان ايت ايكال 1 مول، كيكون عندي نومبر دونتيتي سوا نومبر ديال لي زاتوم ولا سوا نومبر ديال لي موليكول اللي كنهضر عليه ان ا كيساوينا 0,02 فوا 10 على بيسونس 23. بالمعنى فاش كنقول لك ان عندنا واحد العدد ان فيه واحد العدد يعني واحد لا كونتي دو ماتيير فيها ان، الوغ ان شحال كيساوي لنا ان هنايا هي ان فوا واحد مقسوم على ان ا. كونكلوزيون شنو كنستنتج بان ان ا واحد لو نومبر. يعني الا سولتك شحال عندي ياش الاتوم ديال الكربون مثلا في واحد المول، اذا غتقول لي بان عندي 6.02 في 10 أس 23 اتوم في هاد لا كونتيتي دو ماتيير. الا سولتك مثلا عندي ان ديال ان ديال سي اش 4 ايتيكال شحال هي 1 مول. الوغ ان ديال سي اش 4 ايتيكال 1 مول. الوغ اذا هنا فاش كنقول ان شحال النومبر ديال ان ديال سي اش 4 اللي عندي فاش عندي هنايا هي ان ا اللي هي 6.02 في 10 أس 23. متفقين؟ دونك النومبر ديال هذا النومبر ان ا هو كيريبريزونطي ياش لو نومبر ديال لي زاتوم سوا ديال النومبر ديال لي زاتوم ياش دون ياش في زون مول. متفقين؟ حنا شحال عندي فاش مول واحد.
يلا اذا هذه لا بروميير غولاسيون غنشوفوها بالنسبه لا كونتي دو ماتيغ. اول غولاسيون غنشوفوها هي هذه، قلنا هذه اول غولاسيون غنشوفوها. دابخي الوغ ان دو اكس ايكال 1 سور ان دو اكس ايكال 3 1 سور 1 مزيان. اذا هذه اول غولاسيون ان باش نصرفها بالمول و ان ا بالمول موازن. متفقين بالمول موازن. اذا هنا كيتسمى نومبر دو نومبر دافوكادو. سي رمح. اذا هذه لا بروميير غولاسيون هي هذه. غنجوج لا غولاسيون دو ان est égal ان دو اكس est égal est égal à la masse sur la masse molaire كتساوي m de x sur grand M de x. واقعين كتساوي la masse sur la masse molaire. Alors n de x كتسمى n de x هي la quantité de matière. بلا ما نهضر على n de x ديجا هضرت عليها هي la quantité de matière en mol. غنهضر دابا على m de x. m de x كتسمى هي la masse ديال من la masse de x après de l'espèce chimique ولا la masse en gramme. après كاين عندنا grand M de x كتسمى هي la masse molaire استغفر الله سمحولي ياش en gramme par mol. après اذا m قلنا m هي كنقصدو بها la masse و m هي la masse molaire وكلشي عارف بان شحال كتساوي la masse molaire. فاش كنهضر كنحسب مثلا la masse molaire ديال سي اكس اش y يعني او زد شحال كيساوي لنا هي اكس فوا لا ماس ديال الاكسجين بلس y فوا لا ماس ديال من ديال الكربون سمحولي بلس y فوا لا ماس ديال من ديال الهيدروجين بلس زد فوا لا ماس ديال من ديال الاكسجين. بالمعنى فاش كنقصد مثلا ام ديال من ديال سي اش 4 مثلا شحال كيساوي لنا اذا مثلا ديال سي 2 اش 8 مثلا تبقى هي جوج فوا لا ماس ديال من ديال الكربون بلس 8 فوا لا ماس ديال الهيدروجين. اذا حنا عندنا جوج ديال الكربون اذا كنكتب جوج فوا لا ماس ديال الكربون وشحال عندنا 8 ديال من ديال الهيدروجين اذا كنكتب 8 فوا لا ماس ديال لا ماس مولير ديال من ديال الهيدروجين. لا ماس شنو كنقصد هنا فاش قصدت هنا ان ا هو النومبر ديال من النومبر ديال لي زاتوم سوا ديال لي موليكول فاش في واحد مول. كذلك هذه لا ماس هذه لا ماس مولير كنقصدوا بها شحال عندي شحال لا ماس فاش في واحد مول. هذه هي المقصود بها يعني لا ماس مولير. متفقين. اذا حنا شفنا لا دوزيام غولاسيون هي هذه. دابا غنهضر على حاجه سميتها دابا غنهضر على واحد الحاجه واحد الكروندور فيزيك سميتو لا ماس فوليوميك. متفقين سميتو ياش لا ماس ياش فوليوميك رو دو اكس. متفقين كنسميه رو دو اكس. لا ماس فوليوميك رو دو اكس كيفاش غنكتب اذا رو دو اكس شحال كيساوي لنا رو دو اكس كيساوي لنا هو لا ماس سور ياش في اس. تبقى شحال كيساوي لنا هي لا ماس سور في مزيان سور ياش الفوليوم. صافي فاش كنهضر على رو يعني المقصود باش رو دو اكس كتسمى لا ماس فوليوميك. المقصود به ياش ماس فوليوميك. لا ماس فوليوميك باش لا ماس فوليوميك بالغرام باغ ياش مليلتر. وعقلوا على واحد الحاجه بان ياش المليلتر هو 1 سنتيمتر كوب بحال يعني الوغ الا كانت بالمليلتر راه سنتيمتر كوب. صافي ومليلتر فاش كنقول هي 1 مليلتر راه هي 1 سنتيمتر كوب راه هي 10 على بيسونس موان 3 لتر هي 10 على بيسونس موان 6 متر كوب. صافي اذا عندنا هو اللي قلنا ماس فوليوميك. اذا كنهضر على حاجه سميتها في كنقصد بها ياش واحد الفوليوم ياش اون مليلتر اللي هو سنتيمتر. صافي سنتيمتر يعني اذا كانت هذه بالمليلتر خصها تكون هذه بالمليلتر كانت هذه باللتر خصها تكون هذه باللتر. ولكن لا لونيتي في السيستم انترناسيونال بالنسبه للماس فوليوميك هي الغرام باغ مليلتر. الوغ هذه اما تكون بالمليلتر ولا سنتيمتر. صافي اذا هضرنا على لا غولاسيون يمكننا يعني ككونكليزيون نستنتج لا ماس ديال من ديال ان. الوغ ام دو اكس شكون هي كنجيبها ديال لهنا شحال تعطينا هي رو دو اكس فوا في. Et on sait que واحد الحاجه n de x est égal à quoi d'après واحد لا غولاسيون كنا شفناها قبل هي la masse sur la masse molaire. n de x sur h la masse molaire
ياك اي ام دو اكس عرفنا بان هي غو دو اكس فوا في. الوغ متفقين؟ الوغ ياش ام دو اكس يتيكال كوا ام دو اكس هي غو دو اكس فوا ياش فوا لو فوليوم في سور لا ماس مولير ام دو اكس. متفقين؟ اذا كنستنتج هاد لا غولاسيون اذا غادي تكون هي تخوازيام غولاسيون. متفقين؟ شنو غتكون هنا؟ هي لا تخوازيام غولاسيون هادي واحد. اذا هنا شنو عندنا هنايا كتسمى ياش هادي بالمول. متفقين؟ وغو باش بالغرام بار مليلتر غرام بار ياش مليلتر او في باش نصرفها بالمليلتر وهادي غرام بار مول. متفقين؟ اذا هنايا كنهضرو على لي زونيتي صافي مفهوم. اذا هضرنا على من على تخوازيام غولاسيون. اذا شفنا لا بروميير غولاسيون هي هادي لو بروميير غولاسيون هادي لا دوزيام غولاسيون وهادي غتكون ان شاء الله هي التخوازيام غولاسيون. متفقين؟ هادي غتكون ان شاء الله هي التخوازيام غولاسيون صافي مفهوم. يلا نكمل. دابا غنشوفو واحد الحاجه سميتها لا دونسيتي. غنشوفو حاجه جديده سميتها سميتها لا دونسيتي. لا دونسيتي دي فاش كنهضر على دي شنو هي لا دونسيتي دي كتساوي لنا واحد الحاجه. دي كتساوي لنا واحد الحاجه اذا كتسمى لنا لا ماس ديال من كتسمى لا ماس ديال من هنايا هادي لا ماس ديال من دو سولوتي. متفقين؟ سور لا ماس ديال من ديال لو سولفون. متفقين؟ وغالبا لو سافون كنقولو لا ماس ديال من ديال لو سولفون. متفقين؟ اذا دي كتساوي لا ماس دو سولوتي سور لا ماس دو سولفون. غير هو لا ماس دو سولوتي شوفو معايا. ايوا خصك تعرف بان في ديال من ديال لو سولوتي كتساوي لنا خصو يكون عندنا لو فوليوم ديال من ديال لو سولفون بحال بالمعنى فاش كنقول لا دونسيتي هو واحد لو رابور ديال لا ماس دو سولوتي. متفقين؟ لا ماس دو سولوتي سور لا ماس ديال من دو سولفون. غير لا فوليوم ديال لو سولوتي كيكون كيساوي لنا ديال من كيساوي لنا لو فوليوم دو سولفون. اذا لا كملت هنايا بالنسبه لا دونسيتي شنو هي دي؟ باش كنهضر على من لا دونسيتي دي شحال كتساوي لنا باش نكونوا فاهمين. دي كتساوي لنا واحد الحاجه لا ماس ديال من ديال السولوتي. ديجا قلنا بان ام شحال كتساوي لنا ام هي غو فوا في. فاش كنهضر على ام شكون هي غو فوا ياش فوا لو فوليوم في سور ياش بان اعتبرنا هو لو سولفون هو لو فوليوم في. غير هاد في هادي كتكون هي نفسها الفي هادي. علاش قلنا لو فوليوم ديال السولوتي كيكون عنده هو لو فوليوم ديال لو سولفون. متفقين؟ اذا هنايا يعني لا ماس دو سولوتي دو ميم فوليوم دو سور ياش لا ماس دو سولفون. دونك هنايا دي كتساوي لنا هي غو سور ياش غو ديالو. متفقين؟ اذا دي شحال كيساوي لنا غو على غو ديالو. اذا كنهضر على هاد لا غولاسيون هادي اذا هنا دي كتسمى شنو كتسمى لا دونسيتي. كتسمى لا دونسيتي سون اونيتي. زيد كنهضر على غو واش كتسمى لا ماس فوليوميك. ماس فوليوميك باش اون غرام بار مليلتر. وغو ديالو كتسمى ياش ماس فوليوميك دو. غير غو كتساوي لنا ديالو كنعرفوها بأياش ان غرام بار سنتيمتر صافي ولا ان غرام بار مليلتر خلي بغيتي بحال مزيان. اذا هذه كنهضر على دي. الا استنتج واحد لا غولاسيون بالنسبه لغو خرجوا لي غو هنايا شحال كتساوي لنا غو كتساوي لنا هي دي فوا غو ديالو. صافي شحال كتساوي لنا هي دي فوا غو ديالو. ديجا كنعرفوا بان ان لقينا ديجا قلنا ان دو اكس est égal هي غو فوا فوا في سور ياش لا ماس مولار. ان غو شحال كتساوي لنا هي دي فوا غو ديالو. الوغ
دونك غو باش غنعوضها بالديفاغو ديالو كنلقى بان ان دو اكس شحال كيساوي لنا هي الديفاغو ديالو. ها انا عوضتها بالديفاغو ديالو. غنكمل فوا في واحد انا حطيتو سور ياش لا ماس مولير. اذا هذه بالنسبه لا كاتريام غولاسيون دو لا كونتيتي دو ماتير. اذا شنو كتسمى هذه لا كاتريام غولاسيون دو لا كونتيتي دو ماتير. إذا هذه كتسمى لا كاتريام غولاسيون دو لا كونتيتي دو ماتير. صافي. إذا هذه لا كاتريام غولاسيون بالنسبة لاش لا كونتيتي دو ماتير. صافي فهموا شوفوا. إذا هذه كتسمى لا كاتريام غولاسيون بالنسبة لا كونتيتي دو ماتير. دابا سالينا بالنسبة لي غولاسيون دو لا كونتيتي دو ماتير اللي هما ديال ليطا فيزي ليطا ليكيد اي سوليد. دابا بقات لنا واحد ليطا اللي كنسميه كنهضر على من لا ليطا غازو. صافي. كنهضر على ليطا غاز. غنهضر على غاز. صافي غنمسح انا هادشي باش نكمل. إذا ليطا اللي غنهضر على غاز. صافي. أول غولاسيون عاوتاني غنشوفو بالنسبة لليطا غاز غير باش نكونو فاهمين. بالنسبة لي غولاسيون اللي شفنا في ليطا ليكيد اي سوليد يمكننا نخدموه بالنسبة ليطا غازو، ولكن كاين دي غولاسيون اللي غنشوفوهم هنا في ليطا غازو ميمكنناش نخدموهم في ليطا سوليد ليكيد. صافي. لي غولاسيون اللي كنا شفناهم يمكننا نخدموهم حتى في ليطا غازو. يلا سمعوا معايا. هنا اول غولاسيون غنهضر عليها ان ديال غاز اللي هو ان دو اكس كيساوي لنا هو الفوليوم ديال هذا الغاز هذا سور فوليوم مولار. لو فوليوم مولار كما هضرنا على ماس مولار وهضرنا على لومبر دو فوكادرو. شنو هو لو فوليوم مولار؟ هو لو فوليوم ديال الغاز هذا فاش في واحد مول. صافي. هو كيساوي لنا الفوليوم ديال هذا الغاز هذا في واحد مول. اذا هنا فاش كنهضر يعني هاد لا غولاسيون اللي هي دي معطيه ديجا دغيا سهله كتبقى عاقل عليها. إذا هذه كتكون عندنا بالمول، هذه باللتر لو فوليوم باش باللتر، وهذه باش باللتر باغ مول، وهذه باللتر باغ مول. ألوغ في دو إكس شكون هي في دو إكس؟ كيتسمى لو فوليوم دو مول. إذا كان عطينا في دو إكس شنو هو في دو إكس؟ هو لو فوليوم ديال من؟ لو فوليوم دو غاز. أون لتر. صافي. في إم كيتسمى لو فوليوم مولار. صافي. هو لو فوليوم مولار. وقلنا لو فوليوم مولار هو لو فوليوم ديال هاد لو غاز هذا في واحد مول. صافي. لو فوليوم مولار. صافي. ياش؟ الغرام باغ مول. صافي مفهوم؟ إذا هنا هضرنا لا غولاسيون. غنهضر على لا دونسيتي ديال الغاز. فاش كنهضر على لا دونسيتي ديال الغاز، لا دونسيتي دو غاز دي شحال كيساوي نعقلو عليه هي لا ماس سور ياش سور 29. صافي. دي كتساوي لنا هي لا ماس سور 29. فهادي فقط غنعقلو عليها بالنسبة لعطاونا لا دونسيتي ديال من ديال الغاز. دي كتساوي لنا لا ماس سور 29. إذا هذا بالنسبة للغاز. صافي فهموا شوفوا. إذا دي شحال كيساوي لنا هي لا ماس سور ياش سور 29. صافي. إذا هنا فاش كنهضر على من على ام هي لا ماس مولار. صافي. كنهضر على من على ام كتسمى هي لا ماس مولار. لا ماس مولار دو غاز يعني بالغرام باغ اش باغ مول. مزيان. ودي هي لا دونسيتي. يلا سيرو نكملو. دابا غنشوفو بالنسبة
واحد لا غولاسيون كتسمى بالنسبه لي كان عندي ان غاز بارفي. ان غاز بارفي فقط يعني كنلقي في التيوريك ماشي في الريال. ان غاز بارفي يعني كنكونسيدير ان غاز بارفي فاش كيكون عندنا واحد يعني اون كونسيدير كومياج ان غاز يعني كوم ان غاز بارفي فوقاش الا كان عنده يعني بزاف ديال لي كونديسيون. غنهضر لكم كاين كونديسيون وحده فاش كيكون عندنا ياش لاتراكسيون ما بين لي موليكول ديالها ما بين لي موليكول ديالو. مثلا كيكون عندي واحد لو غاز هنايا واحد لو غاز هنا عندنا لو موليكول ديالو هما هادو. فاش كيكون عندي واحد لاتراكسيون اونتر ياش هاد لي موليكول هذا نيجليجا. فاش كيكون عندنا لاتراكسيون ديال هاد لي موليكول نيجليجا كنكونسيديرو هاد الغاز هذا يعني ان غاز بارفي. وكاين بزاف كيقدر مثلا يمشي لهنايا بواحد لا فيتاس كيكون بواحد لا فيتاس كيعطينا واحد لا فيتاس دو شوك اللي هي في يعني الفيتاس ديال من باش تدخل هي لا فيتاس باش ريبوند بحال كذلك يمكننا نسميو ان غاز بارفي. كاين بزاف ديال لي كونديسيون نورمالمون فاش كنكون عندنا غير فاش كيكون عندنا يعني لاتراكسيون اونتر ياش اونتر سي موليكول ديالو نيجليجا كنسميها بانه ياش كنكونسيديرو كوم ان غاز بارفي. صافي كنكونسيديرو كياش كوم ان غاز بارفي. الوغ باش غنهضر على من على l'équation d'état gaz parfait d'état des gaz parfait. صافي كاين واحد ليكواسيون ديتا بالنسبه لي غاز بارفي كنقولوها شوفوا معايا الله يسهل. كنهضر على حاجه سميتها بي فوا اش فوا في. صافي غنهضر على بي فوا اش فوا في ايت ايكال ان ار تي. صافي بي فوا في ايت ايكال ان ار تي. صافي غنشوفوا شنو هي بي ونشوفوا شنو هي في ونشوفوا شنو هي ان ونشوفوا شنو هي ا ونشوفوا شنو هي ار. حاجه اللي خصكم تردوا بالكم معايا فيها هي بالنسبه حاجه اللي غنكونوا هنا واحد حاجه تردوا لي معكم هنا لي زونيتي ديالهم دو شاك هنايا دو شاك غروندور فيزيك. خصنا نكونوا فاهمين بان بعض المرات يعني نتوما كتلفوا كديروا دي فوت كاين دي بياج شحال كيكسب لك الوغ انا غنعطيك كلشي فقط يعقل لي. صافي يلا سيروا معايا. انا في هذا متفقين بزاف ما عرف علاش ولا في الشرح هادي يعني لا بسي لا بروميير فوا كنبقى نقول متفقين سمحوا لي متفقين بزاف ولكن حقاش كنكون كنشرح في القسم متفقين بالمعنى واش فهمتوا. صافي يعني الا سمعتوا ما داك متفقين بزاف فقط تبليت بها لان كنقول لك يعني اي حاجه كنبغي ندوزها ما ندوزهاش حتى كنكون بنادم فاهم لي هاد القضيه. داكشي علاش كنقول واش متفقين واش كاين شي تساؤل ولا لا. يلا سيروا معايا. بالنسبه لهاد لا غولاسيون اللي كنشوفو هي لا غولاسيون نيميرو 5. صافي لا غولاسيون نيميرو 5 وهذه هي لا غولاسيون نيميرو 6. صافي وهذه لا غولاسيون نيميرو 6. اذا هذه لا غولاسيون نيميرو 5 هذه لا غولاسيون نيميرو 6. اذا غنهضر على واحد الحاجه سميتها بي. شنو هي بي كتسمى بريسيون. بي شنو كتسمى بريسيون اون باسكال. صافي بي قلنا بريسيون اون باسكال تقدر بعض المرات تكون بالاتموسفير. فوقاش كتكون بلا باسكال وفوقاش كتكون بالاتموسفير على حسب هاد الار هادي. الوغ كذلك في ميم سي في كتساوي كتكون خصنا عندنا بالمتر كوب. علاش كذلك حسب ار اذا كانت هادي بالباسكال خصها تكون بالمتر كوب. صافي سير اسيدي ان باش بالمول ار نورمالمون كتساوي لنا 8.314 في السيستم انترناسيونال. غنهضر على هاد لونيتي ديالها في السيستم انترناسيونال وهذه فاش كتكون عندنا بالكلفين. يلا غنهضر على حبه بحبه. مثلا فاش كيكون عندنا باسكال غنهضروا على في شنو هو في الفوليوم. اذا الفوليوم باش غيكون عندي اون متر زيد ان دو اكس. شنو هي ان دو اكس؟ كتسمى لا كونتيتي دو ماتيير. de gaz en mol. صافي R هي كتسمى لا كونستانت دو غاز بارفي. كونستانت دو غاز بارفي
مزيان هذا ار لي كونسوم دي غاز بارفي كيكون عندها جوج ديال لي فالور. شنو قلنا؟ كيكون عندها جوج ديال لي فالور. هاد المرات ار كتساوي لنا هي 8.314 باسكال فوا متر كوب مول موان كلفين موان. ار قلنا شحال كيساوي لنا؟ هي 8 ياش 8.314 باسكال فوا متر كوب مول موان كلفين موان. اذا هنا كنهضر على من؟ على ار قلنا شحال كيساوي لنا 8 ياش 314 باسكال فوا متر كوب مول موان كلفين موان. دونك هنايا فاش كنهضر على من الا حسبتي شوف معايا الا شتي غير ار كتساوي لنا 8 هذا الرقم هذا خصو يكون بالباسكال وهذا خصو يكون بالمتر كوب، ما عنديش النقاش. فاش كنشوف انا هذه باش 8.314 بالمعنى راه هذا يعني واخا ماشي سوق واخا كسبت هذه جول اصلا هي باسكال فوا متر كوب. اذا لا كان عندي عاطينياش ار ايتيكال 8.314 ولا 31 يعني بعض المرات يقدر يكتب لك 314 يكتب لك 31 ويكتب لك اس اي بالمعنى لو سيستيم انترناسيونال. ها هي ديالها ها الاس اي ديالها صافي. اذا هنا خصها تكون عندي الا كانت عندي 8.314 هذه باش بالباسكال وهذه بالمتر كوب. هذه واحد. جوج الا كان عندي الحاله الثانيه الا كان عندي ار عطانا كتساوي لنا 0.082 صافي 82 عطانا باش غتكون هنا بالاتموسفير لتر مول موان كلفين موان. بالمعنى في هذه الحاله خصها تكون عندي هذه باش بالمعنى هذه باش خصها تكون عندي بالاتموسفير وهذه باش تكون عندي باللتر فوقاش الا عطاني 0.082 يعني كتكون عندي بالاتموسفير لتر. صافي خصنا نكونوا عندنا واحد الحاجه نفهموها مزيان بان واحد اتموسفير شحال كيساوي لنا واحد اتموسفير هو تقريبا 1.024 ياش بار بالمعنى كيساوي لنا تقريبا 1.024 24 ولا 13 المهم 24 يقدر يكون 13 صافي 13 هكتور باسكال بالمعنى 0.0 فوا 10 على بويسونس 5 بار. صافي اذا بعض المرات كنقولوا بان هذه كتساوي لنا واحد اتموسفير هي 10 على بويسونس 5 بار يعني ما كنهضرش على هذيك واحد يعني 0.13 ما كنهضرش عليها. الوغ اذا هنا كنتفقوا على واحد الحاجه بان فاش كتكون عندنا 8.314 اذا كانت 8.314 عرف بان الفوليوم غيكون بالمتر كوب او البريسيون غتكون بالباسكال. اذا لقيتيو غامو كيعطيوها لكم 0.082 عرف بان بي خصها تكون بالاتموسفير اي فيك تكون عندنا باللتر وهذه كتكون يعني نادرا ما كتكونش بزاف. صافي بقات لنا اخر حاجه اللي هي التي. تي هي لا تمبيراتور ولا تمبيراتور باش كتكون اون كيلفين ماشي بدوغري سيلسيوس. واحد الحاجه مهمه جدا خصكم تعرفوا بان التي الا كانت عندي باش بغيتها بالكامل كتساوي لنا هي هذه بدوغري سيلسيوس بلس ياش 273.15 كتزيد على 273.15. الا خصنا نكونوا مفهومين على واحد الحاجه مثلا عطينا واحد درجه الحراره ديال دوغري سيلسيوس شحال كتساوي لنا طيطا عطيتك مثلا 25 دوغري سيلسيوس. الوغ لا طومبيراتور كتساوي لنا هي ديك 25 غتزيد عليها 273.15. قلنا عطاك مثلا هذيك باش بلا دوغري سيلسيوس غتزيد عليها 200 ياش 263.15 ولا كنقولوا مثلا 273 بوحدها على حسب راه كيكون عطيها لك ولا عطاك بالكلفين كتهنى كاع. اذا هنايا كتبقى لنا يعني تقريبا هي 200 يعني 298.15 كلفين. الوغ صافي فوق هاد القضيه هادي. اذا بالنسبه لسالينا لي زيتا فيزيك اللي كنعرفوا دابا غندخلوا واحد الحاجه واحده اخرى اللي كيتسمى واحد ليطا فيزيك وحده اخرى يعني معروفه اللي هي بالنسبه لي سوليسيون ماشي ليطا ولكن ليطا معروفه اللي كيتسمى لي سوليسيون. غنهضر على سوليسيون اكيوس واخا مسحنا هادشي هذا. الا كان عندكم شي دي كيسيون ولا هذا افاكم سيفتو.
غنشوفو بالنسبه لواحد اخر حاجه لي سوليوشن اكوس. لي سوليوشن ياش اكوس اللي كنسميو ديزاكو. فوقاش كنسميو واحد لا سوليوشن اكوس؟ سمعوا معايا. الا كان عندي مثلا لو سولوتي اللي هو الموديل بلوس سولفون، يعني واحد لا رياكسيون انتر لو سولوتي اي لو سولفون كيعطينا سوليوشن. شنو كيعطينا؟ سوليوشن. هادي مفهوم. الا كان عندي ان سولوتي بلوس ان سولفون كيعطينا سوليوشن. الا كان عندي سولوتي موديل مذاب بلوس ياش لو، في هاد الحاله لو هو لو سولفون، الوغ كيعطينا واحد الحاجه سميتها سوليوشن اكوس. شنو كيعطينا؟ سوليوشن اكوس، بمعنى كيعطينا اكو. فوقاش كيعطينا اكو؟ اذا كان عندنا واحد ديال سولوتي بلوس، يعني كندوب شي حاجه في الماء، الا عطانا شي حاجه كندوبوها في الماء كيعطينا سوليوشن اكوس. صافي. اذا هنا كنشوف واحد لا غولاسيون، اول غولاسيون بالنسبه لي زاكو كنقول ان دو اكس ايتيغال ا كوا؟ هي سي فواياج فوا في اس. صافي. ان دو اكس كتساوي لنا شحال ديال سي فواياج فوا في اس. ان دو اكس هي قلنا لا كونتيتي دو ماتيير، و سي هي واحد الحاجه سميتها كونسونطراسيون، كتسمى كونسونطراسيون مولار. حنا عندنا اذا سي، هنا شنو كتسمى سي؟ هادي بالمول، هادي بالمول، هادي مول بار لتر، وهادي باللتر. سي كتسمى كونسونطراسيون مولار، سي كتسمى كونسونطراسيون مولار. في اس كتسمى لو فوليوم دو سوليوشن اون لتر ماشي. فهمت؟ في اس كتسمى لو فوليوم دو سوليوشن اون لتر. اذا هذه اول غولاسيون. نعرفوا بان ان دو اكس كتساوي لنا سي فوا في اس، وغنكمل. واخا غنهضر على واحد حاجه اخرى عاوتاني. هذه غولاسيون بالنسبه هذه كتسمى لا غولاسيون نيميرو 6. هذيك شفنا كذاك لا غولاسيون نيميرو 7. متفقين؟ لا غولاسيون نيميرو 7. يلا بالنسبه لا غولاسيون نيميرو 7 قلنا ان دو اكس ايتيغال اش؟ سي فوا في اس. ان دو اكس ايتيغال كوا؟ سي فوا اش فوا في اس. غنشوفو غولاسيون وحده اخرى بحالها. ان دو اكس ايتيغال اش؟ لا كونسونطراسيون مولير افيكتيف فوا اش فوا لو فوليوم ديال الميلونج. كتسمى هكا، كنكتبها بحال هكا. متفقين؟ ان دو اكس كيساوي لنا شحال هي؟ لا كونسونطراسيون مولير افيكتيف فوا اش فوا لو فوليوم ديال لا سوليوشن. تقول لي استاذ شنو هو الفرق ما بين هاد دو؟ شنو هو الفرق ما بين هذا كنكتبو هكا ولا كنكتبو هكا؟ واخا قلنا بان هذه كتسمى اكس هي كونسونطراسيون مولير افيكتيف. كونسونطراسيون مولير افيكتيف. باش بالمول بار لتر، بالمول بارياج بار لتر. في اس كيتسمى لو فوليوم دو ميلونج. في اش كيتسمى فوليوم ديال دو ميلونج. فوليوم دو ميلونج ميم سي يمكننا نسميوه فوليوم دو سوليسيون باش باللتر. واخا مثلا عندي واحد لا سوليسيون نيميرو 1، سوليسيون اكو. هاد سوليسيون اكو اللي كنهضر عليها عندها واحد لا كون سميتها اس 1، عندها واحد لا كونسونطراسيون سي 1، وعندها واحد لو فوليوم في 1. الوغ لا كونسونطراسيون مولير بالنسبه لهاد لا كونسونطراسيون مولير بالنسبه للا سوليسيون هادي كنسميها سي. شحال ما حطيتها عام ولا عامين غتبقى عندها لو ميم كونسونطراسيون. واش غتبدل؟ لا، علاش؟ ما كتغيريش، لان خصها اوتر سوليسيون وحده اخرى ولا اوتر اسبي شيميك اللي غيرياجي معاها. جبت واحد لا سوليسيون نيميرو 2، جبت واحد لا سوليسيون نيميرو 2 سميتها اف 2.
حتى هي اكو مثلا عندها واحد لا كونسونطراسيون سي 2 في 2 نورمالمون تي هادي سوليسيون عندها واحد لا كونسونطراسيون مولها واش غتغياجي لا ما غتغياجيش واخا هذاك الكونسونطراسيون ديالها غيتبدل جيت نشرفها انايا قلت واحد الكاس واحد اخر كبيت فيه هادي وكبيت فيه هادي عطانا اس 1 بلس اس 2 دونك هنايا لا كونسونطراسيون بالنسبه ل اس 1 ما بقاش كيما هو ليسبيس هنايا غيبقاو لينا ايفيكتيف علاش لان دابا يعني هاد ليسبيس شيميك اللي كنهضروا عليهم مثلا عندي اش بلس لا سوليسيون مثلا لا كونسونطراسيون ديال اش بلس في الاول يعني كنهضر هي السي انيسيال ولكن فاش كنهضر على اش بلس شكون هي لا كونتي دو ماتيير ديال اش بلس على الفوليوم دو سوليسيون في هاد الحاله الفوليوم دو سوليسيون هو في 1 بلس في 2 تقريبا هو في 1 بلس في 2 يعني كتساوي لنا هي سي 1 فوا في 1 على في 1 بلس في 2 الوغ هنا تبدلات صافي فاش كنقول لا كونسونطراسيون افيكتيف عاد دخلناها دونك هنايا فاش كنهضر على تي كيقدر يكون ناقص ناقص اكس متفقين ولا ناقص ا اكس كيما كان يعني كتنقص منها يدي هنا الكونسونطراسيون يعني سوغا شونجي يعني سوغاياش يعني فاش كيغياجي لا كونسونطراسيون كتبدل اشاك ليطا اشاك انستون كتبدل لا كونسونطراسيون هذه كنمثل هذيك لا كونسونطراسيون اشاك ايطا كنسميها اشاك انستون كنسميها لا كونسونطراسيون افيكتيف فاش كنعطي مثلا واحد لا كونسونطراسيون يعني كونستونت ما كتبدلش يعني صافي راه باينه متفقين كتسمى لا كونسونطراسيون مولها هادشي هو الفرق ما بين هذا وهذا هذا كنرمزو في اشاكيطا مثلا اشاكيطا كيكون عندها واحد لا كونسونطراسيون ديال واحد لا سوليسيون حقاش كيكون كيغياجي ولا كيكون واحد او كور ديال من واحد لا يعني واحد لا رياكسيون كنسميه لا كونسونطراسيون مولها افيكتيف مفهوم يلا نزيدو هنايا ونكملو اذا حنا عندنا فاس اذا هضرنا على هادو ساليناهم اذا حنا عندنا جوج ديال لي غولاسيون دابا غنشوفو حاجه سميتها كونسونطراسيون مولار افيكتيف ها كونسونطراسيون ماسيك لا كونسونطراسيون ماسيك il s'appelle CM la concentration massique il s'appelle CM شنو غنديرو له CM شحال كيساوي لنا CM مصطفى كيساوي لنا هي لا ماس سور ياش فاس كيساوي لنا شحال هي ام سور فاس ام شنو هي ام هي لا ماس ديال لا ماس دو سولوتي و فاس هي لو فوليوم دو سوليسيون تبقى هو لو فوليوم دو سوليسيون اذا الوغ كنلقاو بان واحد لا غولاسيون سي ام اذا هنا كنستنتج بان لا بغيت لا ماس شحال هي سي ام فوا لا في اس ام شحال كتساوي هنا هي سي ام فوا في اس ديجا كنعرفو لنا ان دو اكس شحال كيساوي لنا هي لا ماس مولير لا ماس سور لا ماس مولير الوغ كنعرفو ان تيكال لا ماس سور لا ماس مولير اي ام ديجا قلنا هي سي ام فوا في اس يمكن لي نقول بان ان دو اكس تيكال ياش سي ام فوا في اس سور غران ام صافي سور ياش سور غران ام اذا كنستنتج واحد اوتر غولاسيون اللي بحال هادي باش حنا نهضرو على السي ام شنو هي السي ام كتسمى كونسونطراسيون ماسيك كتسمى كونسونطراسيون ماسيك لا كونسونطراسيون ماسيك باش غرام بار لتر هادي كتسميهاش كونسونطراسيون ماسيك كونسونطراسيون ماسيك اللي هي باش غرام بار لتر صافي واخا إذا هادي كتسمى باش بالمول هادي باش بالغرام بار لتر هادي باش باللتر وهادي غرام بار مول صافي اوكي إذا كنهضر على كونسونطراسيون ماسيك إذا هي السي كونسونطراسيون ماسيك اللي هي السي سيروا معايا دابا غنهضروا على واحد الحاجه سميتها ما نسطرش عليها علاش نسطر عليها سمحولي بلاش غنهضروا واحد لا غولاسيون اونتر واحد لا غولاسيون اونتر
la relation entre la relation entre C et CL. يعني la concentration molaire et la concentration massique. عندنا جوج ديال لي غولاسيون شفناهم. قلنا بأن N de x est égal à C fois Vs et N de x est égal à quoi؟ شحال لقينا هي Cm fois Vs sur grand M. دونك هنايا كنلقى بأن C فوا Vs كيساوي لنا هادي إلا كانت هي كتساوي لنا هادي وديجا هي كتساوي لنا نفسها. Alors Cm fois Vs sur H grand M. يمكننا هنا نغيدوي هاد Vs مع Vs. Alors la concentration C est égale à Cm sur grand M. إذا كنلقى بأن لا غولاسيون كتساوي لنا C كتساوي لنا Cm sur H grand M. زدت Cm sur grand M. إذا هادي لا غولاسيون اونتر H C et C. كاين بزاف ديال لي غولاسيون مازال مكملتش. قلنا دو غولاسيون اللي غنشوفو. كاين بالنسبة لا دوليسيون وقدنا واحد ديال كونتي دو ماتيير ديال واحد اسبيس شيميك dans un solution commerciale. Bien, la solution commerciale. نمسح هذا الشيء هذا. أنا فقط كندير un petit rappel. غنديرو petit rappel بالنسبة لهذا ونديرو بالنسبة لي réaction oxydation réduction et la base et la acidobase. غنشوفو يعني بالنسبة للرياكسيون يعني لي رياكسيون شيميك باش ما يبقاوش المشكل. واخا كاينه دابا كنهضر على لا دوليسيون. شنو هي لا دوليسيون؟ لا دوليسيون الشرفه هو مثلا كيكون عندي واحد لا سوليسيون تري كونسونطري مزيان. كيكون عندي مثلا واحد واحد لا سوليسيون سميتو اس كيكون عنده يعني اس زيرو كيكون عندي تري كونسونطري عنده واحد عنده سي زيرو عنده في زيرو. صافي كنزيد عليه مثلا الماء يعني كنزيد عليه ياش لو بيغ ولا لو ديستيلي. لو ديستيلي هو كنكون واحد لا ديستيلاسيون نورمالمون كنديرها باش كنحط بحال ما كنقول ماء مقطر. يعني كنزيد مثلا هنايا يعني كنزيد هذا سي زيرو بلس في زيرو كنزيد عليه ياش واحد لو فوليوم في ديال ديالو ديستيلي كيعطينا واحد يعني واحد لا سوليسيون يعني مثلا سميتها سي ان في ان. بالمعنى كيكون عندي واحد لا سوليسيون اللي هي تري كونسونطري والفوليوم صغير. صافي كيكون عندها تري يعني واحد السوليسيون تري كونسونطري عندها لا كونسونطراسيون كبيره مي الفوليوم صغير. كنزيد عليها لو ديستيلي اش كيوقع لنا كتزاد الفوليوم ولكن كتولي موا كونسونطري. مثلا بحال اللي كنقول مثلا شي واحد باع لك اللبن مثلا عندي لتر د اللبن نقدر نخرج منه 2 لتر. الوغ زدت عليه الماء خرجت منه 2 لتر دونك ما كتلقاش كتلقاه موا كونسونطري ماشي بحال مزيان. اذا هذا كتسمى لا دوليسيون. اولا خصنا نعرفوا فقط واحد الحاجه سميتها لا غولاسيون دو دوليسيون. شنو نعرفوا لا غولاسيون دو دوليسيون؟ لا غولاسيون دو دوليسيون اش كتقول لنا لا غولاسيون دو دوليسيون؟ كتقول لنا لا غولاسيون دو دوليسيون شحال فوا كتقول لك بان لا كونسونطراسيون انيسيال فوا في انيسيال ايت ايغال لا كونسونطراسيون فينال فوا في فينال. فاش كنهضر على لا غولاسيون دو دوليسيون كتقول لك بان لا كونسونطراسيون انيسيال فوا في انيسيال كتساوي لنا هي لا كونسونطراسيون فينال فوا في فينال. مزيان. اذا هذه هي لا غولاسيون دو دوليسيون. صافي هنا فاش كنهضر على واحد الفاكتور دو دوليسيون كيفاش خصنا نعرفو جوج حوايج. بأن لا كونسونطراسيون انيسيال خصنا نعرفو جوج حوايج. بأن لا كونسونطراسيون انيسيال كبر من لا كونسونطراسيون فينال وبأن الفوليوم فينال راه كبر من الفوليوم انيسيال. صافي هنا عرف بأن لا كونسونطراسيون لأن قلنا بأن عندنا واحد لا سوليسيون تري كونسونطري في الأول كنزيد عليها لو ديستيلي كتولي موا كونسونطري بالمعنى الكونسونطراسيون ديالها قلات ولكن عندها الفوليوم في الأول صغير فاش زدتها الماء ولا عندها الفوليوم كبير هاد لا سوليسيون. مزيان. اذا كتسمى حنا عندنا كونسونطراسيون. فاش كنهضر على حاجه سميتها لا فاكتور دو دوليسيون فاش كنهضر على لا فاكتور دو دوليسيون لا فاكتور دو دوليسيون اللي نقدر نسميه مثلا غاما كيساوي لنا شحال هي لا كونسونطراسيون انيسيال لا كونسونطراسيون فينال ولا كندير في فينال على في انيسيال.
ابقى بعض المرات كتقول بان سي زيرو كتساوي لنا شحال هي، ولا سي كنلقاها بان كتساوي لنا شحال هي سي زيرو سور 100. يعني درت لا دوليزيون، لا فاكتور دو دوليزيون هو 100 هو 100 فوا. فبقينا يعني لا فاكتور دو دوليسيون كنقول 100، يعني راه درت لا دوليسيون 100 فوا. مزيان. اذا حقاش قلنا بان السيزر الا جبت هنايا السيزر على مع السي كنلقاها هي 100، اذا هنايا درنا 100 فوا. مزيان. هذه هي كونسونطراسيون انيسيال، هذه هي لا كونسونطراسيون انيسيال، هذه لا كونسونطراسيون فينال. اذا هذه كتسمى لا فاكتور دو دوليسيون. صافي. بقاتنا اخر حاجه غنهضر عليها. اذا نتمنى تكونوا فهمتوا لا دوليسيون، غالبا راه كنكونوا فاهمينها، غير هو فقط نردو بالنا وصافي. دابا غنهضروا على حاجه سميتها يعني لو كونتيتي دو ماتيير. quantité de matière dans l'espèce chimique dans une solution commerciale. تلقين غنشوف واحد لا كونتي دو ماتيير ديال واحد لاسبيس شيميك دون سوليسيون كوميرسيال. تلقين دون سوليسيون كوميرسيال اللي خصنا نفهموها مزيان وديروها في بالكم. بالنسبه لا كونتي دو ماتيير دون لاسبيس شيميك دون اون سوليسيون كوميرسيال كيفاش كنديروها؟ واحد الحاجه مهمه جدا، واحد الحاجه مهمه جدا ديروها في بالكم ان شاء الله. فاش كنقول لا كونتي دو ماتيير دون اسبيس، نورمالمون مثلا عندي واحد لا سوليسيون كوميرسيال. هذيك لا سوليسيون كوميرسيال مثلا كما كان هاد لا سوليسيون كوميرسيال كنلقى فيه واحد التيكي مثلا. هاد التيكي هادي مثلا فيها مثلا لو سكر فيها مثلا 3 غرام، يعني لا ماس ديال هادشي كامل يعني 100 غرام ديال لا سوليسيون كامل هي 100 غرام. طابقين هضرت على يعني لا ماس ديال لو سكر اللي كاينه فيها هي 100 غرام. دونك هنا لو بورسونتاج ماسيك بالنسبه لو سكر، لو بورسونتاج ماسيك لو سكر هي لا ماس ديال لو سكر سور لا ماس ديال اون جينيرال اللي عندنا. يعني شحال لو بورسونتاج ديال هذاك لو سكر، شحال عندي مثلا كما كان هاد ليسبيس شيميك، كما كان دابا ليسبيس شيميك عندنا مثلا لا ماس ديالو شي 5 غرام ولا كما كان. شحال كاين في هذيك لا سوليسيون؟ واش هو 100 غرام؟ 100 غرام بالنسبه لا سوليسيون كامله، لا سوليسيون راه ما فيهاش غير لو سكر، فيها بزاف ديال لي زيسبيس شيميك. صافقين واحد الميلونج، هي ميلونج الا زدنا هذا الماء مع هادي كتعطينا هي 100 غرام. ولكن هذاك ليسبيس شيميك اللي كنهضر عليه فيه فقط هو دخلنا فيه غير 3 غرام، لو بورسونتاج ماسيك ديالو هو داك 3 غرام على 100 غرام. مزيان. هو لا ماس ديال داك ليسبيس شيميك على لا ماس ديال لا سوليسيون. اذا اول حاجه باش نحسب انا لا كونتي دو ماتيير دان اسبيس شيميك فاش فواحد لا سوليسيون كوميرسيال، غنهضر على لو بورسونتاج ماسيك. غنهضر على لو بورسونتاج ماسيك. لو بورسونتاج ماسيك il s'appelle P. P واش الفا كتساوي لنا P كتساوي لنا هي لا ماس دو X سور H لا ماس دو S. شنو هي لا ماس دو X؟ غنهضر شنو هي لا ماس دو X؟ هي لا ماس ديال لاسبيس شيميك. تلقين هي لا ماس شنو هي ام دو X؟ هي لا ماس ديال X، لا ماس ديسبيس شيميك. شنو هي ام اس؟ كتسمى لا ماس دو سوليسيون، لا ماس توتال دو سوليسيون. صافي هي اون غرام. مزيان. اذا هنا كنخدم على خطري. اذا لو بغيت نحسب هنا لا كونتيتي دو ماتيير، حنا عندنا بي قلنا كتساوي لنا حنا عندنا اولا بي شحال كيساوي لنا؟ بي قلنا هي ام سور اش ام اس. بالمعنى ام شحال كيساوي لنا؟ ام هي بي فوا اش فوا ام اس. مزيان.
d'après la relation de la quantité de matière كنعرفوا بان هي ام على م على لا ماس مولار ياك هي ام على م على لا ماس مولار بلا ما كنكتب هذاك اكس صافي بقى نكتب هنا اكس وهذه اكس باش نكونوا فاهمين اذا هذه هي ام ديال اكس على م على لا ماس مولار ديال اكس اي ام دو اكس شحال كيساوي لنا ام دو اكس هي بي فوا اش فوا ام اس دونك هذه غنعوضها باش بي فوا ام اس دونك هنا بي شنو هي ام هي لا ماس ديال ديك الاكسبير شيميك بي هي لو بورسونتاج ديالو في هاد لا سوليسيون فوا لا ماس ديال لا سوليسيون كومبلي اذا ان دو اكس شحال كيساوي لنا ام دو اكس هي بي فوا اش فوا ام اس سور اش لا ماس مولير ديال من ديال ام كنا نقولوا بان ام اس ماشي هي غو اس فوا اش لا فوليوم دو سوليسيون ام اس لا ماس ديما هي اش لا ماس فوليوميك فوا لو فوليوم الوغ كذلك ان دو اكس شحال كيساوي لنا هي بي فوا اش فوا ام اس اللي هي غو اس فوا اش فوا في اس سور اش غروند ام ام كنا نقولوا بان غو اس هي الديفو ديالو كيما درنا قبيله هادشي كامل شفناه الوغ ان دو اكس شحال كيساوي لنا ان دو اكس هي بي فوا اش غو اس شحال هي الديفو ديالو هي الديفو ديالو فوا في سور اش غروند ام اذا هذه هي لا غولاسيون ديال هي لا غولاسيون دو لا كونتيتي دو ماتيير ديال من صافي بي كيتسمى لو بورسونتاج ماتيك صافي بي هي لا كونتيتي ماتيير ديال من ديال واحد لاسبيس شيميك فاش دون سوليسيون كوميرسيال اذا هذه اخر غولاسيون كنا نشوفوها هنايا نتمنى تكونوا يعني استذكرتوا شي شويه بالنسبه لي غولاسيون ديال لا كونتيتي ماتيير دابا غندوزو بالنسبه غندوزو واحد الحاجه البتي رابيل يعني على لي غولاسيون يعني لي رياكسيون اوكسيدو ريدكسيون اي اسيدو باس ان شاء الله.